والله غير نصور لكم هكا المساجد اللي جايين زعما هكا في اماكن خالية برا برا برا، يعني في كيما نقولوا حنايا في الولايات الداخلية. شوفوا بسم الله ما شاء الله النقا. عندك هنا بيت الوضوء تتوضين عزك الله، الله يعزكم ان شاء الله. وعندك هنا المصلى، ها بيت الخير ما شاء الله، المياه في كل مكان، صدقة صدقة جارية تاع المياه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. واحد البرد، ال climatiseur او ال AC، climatiseur يقولوا ال AC، ال AC داير حاله. تعرفوا رحمة الله. الاذكار بعد الصلاة، مصاحف تما كاين اللي زعما ماشي محجبة ولا تلقى الطاقم تاع الصلاة. بسم الله.